سيدنا السلام عليكم ومرحبا بكم معنا. اليوم غادي نشوفوا الريد زيرو ونشوفوا واش فريمون كيزيد في البرفورمانس ديال لي ديسك دور ولا لا. اولا غادي نشرح لكم شنو هو الريد زيرو. الريد زيرو هو باغ اكزومبل عندكم دو ديسك دور كديرهم ريد كيف بحال كيتلاصقوا كيوليو واحد وكيعطيوك ان ستوكاج بلو غران و اون فيتيس بلو غراند. علاش؟ لان السيستم كيولي يكتب فيهم بجوج في دقه سكيفي كتولي كيستعمل دو فوا لا فيتيس. الوغ درنا ان تيست في لي ديسك دور سامسونج اس اس دي ديالنا 250 عندي جوج. لو ديسك الاول عطانا 538 ميغا en lecture و 520 ميغا en écriture. لو ديسك الثاني ما كانش une grande différence, كانت 542 ميغا en lecture و 517 ميغا en écriture. هاد لو تيست il est simple, il essaie d'écrire un fichier. انت كتعزل حنا عازلين par exemple 1 giga, il écrit, il lit depuis le disque dur ou qui teste ou qui attaque la vitesse. On a testé aussi avec Samsung Magician, تا هو عطانا une vitesse قريبه لداكشي اللي شفنا مع كريستال مارك, هو 551 en lecture ou 524 en écriture في les deux disques durs. دابا غادي نوريكم الطريقه comment on crée un RAID في Asus ROG Strix X99 ومن بعد on va faire le test voir واش كاين une amélioration de performance oui ou non. فوالا حنا دابا في اليو اف ديال الكارت مير ديالنا او البيوس. كما كتشوفوا معنا عندنا لي دو ديسك دور سامسونج كونيكتي في ساتا 1 و ساتا 2 بجوجهم فيهم 250 جيجا و سي امبورطون بور فير ان ريد زيرو خاص يكون لي ديسك دور دو ميم تاي. كنمشيو لادفانسد مود, كنعاود نكليكيو على ادفانسد, كنمشيو لبي سي ام ستوريج كونفيغوريشن و كنبدلو من ا اتش سي ريد. بارابري كنرجعو للخلف وكنمشيو للبوت, كنهبطو لتحت وكنبدلو CSM Compatibility Support Module من Enable ل Disable. كيعطينا اون نوتيس, كنكليكيو اوكي ومن بعد on sauvegarde la configuration et on redémarre ونعاود ندخلو لليو اف ديالنا و البيوس. كنعاود نمشيو لادفانسد مود, كنرجعو لادفانسد ودابا كتبان لينا لوبسيون انتل رابيد ستوراج تكنولوجي. قبل ما كانش. كنمشيو لكريات ريد فوليوم وكنعزلو سمية الفوليوم ديالنا. تقدروا تخليوها بار ديفو, تقدروا تسميوها اوتر شوز, افو دو فوار. كتعزلو ريد زيرو, كاين 1 5 و 10, ما نقدروش ندخلو فيهم اون ديتاي دابا, خاصهم ان ابيزود بوحد. وكنسيليكسيونيو لي ديسك دور ديالنا اللي باغي نستعمل. كنعزلو ستريب باش بلا ما ندخل بوكو اون ديتاي فهاد ستريب هذا. كلما كانت ستريب كبير كتكون لو ديسك دور بلو رابيد و moins sécurisé. الا مشات تخسر ليك كتكون بلو ديفيسيل باش تريكونستروي لي دوني. كلما كان صغير كلما سي بلو فاسيل دو ريكونستروي لي دوني, مي il est moins rapide. حنا باغيين لا رابيديتي و de façon غادي يكونوا فيه كو دي جو حتى مشاو اون لي ريتيليشارج. باغ ابري كنهبطوا لتحت وكنكليكيو على كريات فوليوم. فوالا كما كتشوفوا معنا لو فوليوم ديالنا تكريا, نقدروا ندخلوا ليه ونسوبريميو الا بغينا, مي سي با الكا, ما بغيناش نسوبريميو. كيعطيك ان ريزومي ديال الريد ديالنا. با ابري سي بون الريد تكريا, نقدروا نديرو اكزيت سيف تشانج اند ريسيت et on redémarre وندخلوا لويندوز باش نفورماتيو سو ويندوز. الوغ اون فوا ويندوز كديماري ما كيبانش لينا لي ديسك دور ديالنا, سي نورمال لانهم باقي ما مفورماتين ما والو, ما كيعرفهمش السيستم. خصنا نمشيو ديماري بوست ترافاي, كليك دغوا جيري, كنمشيو للستوكاج وكنسيليكسيونيو لو ديسك دور ديالنا. فاش كيخرج لكم هذا الميساج هذا, soyez sûr que partition GPT est cochée ou vous cliquez sur OK. Par après, كنديرو عليه un clic droit, nouveau volume simple, suivant, كنخليو لا طاي هي هذيك. نقدروا نبدلو نعزلو لو نيميرو ديال لو ديسك, مي peu importe la lettre. نقدروا نسميوه, حنا غنسميوه SSD game vu qu'il sera dédié à ça. ونخليو NTFS, on fait suivant, terminé, formatage en cours, غادي formater و نورمالمون الديسك دور ديالنا غادي يطلع بلو رابيد ان شاء الله. فوالا حنا نرجعو للبيسي, ها هو الديسك ديالنا كاين. الا مشينا هنا غادي يبان لينا في ماتيريال السميه ديال الفوليوم اللي كرينا, انتر ريد زيرو فوليوم. كلشي كان امبيكابل. حاجه وحده اللي باقا لي تيست بور فوار واش الريد الي بلو رابيد وي ولا. غنمشيو بوست ترافاي باش نشوفوا لا لتر ديال الريد ديالنا هي او, باش ما تقولوش هذا دار لو تيست في شي ديسك دور اخر. اون لونس لو تيست, نزربو شويه, لو ريزولتا سوبر.
إلا لاحظتوا معايا قبل كانت 538 ليكتور و 520 في l'écriture. هنا عندنا 1009 في la lecture و 964 في l'écriture. سيادنا le pari ديالنا a été gagné. إلا كان عندكم دو ديسك دور je vous conseille de les mettre en raid. إلا كانت لا كارت مير ديالكم supporte les raids. De ma part ما بقى ليا غير نودعكم ونقول لكم سيادنا السلام عليكم.